انتوا عارفين ان الكاكاو هو اصل الشوكولاتة؟ طيب تخيلوا معايا كده، لو الشوكليت دي ليها باب وهندخله، يا ترى ممكن نلاقي وراه ايه؟ تعالوا معايا نشوف. ايه ده؟ واو، ايه الشجر الكتير ده؟ استنوا، دي ثمرة الكاكاو. ودي حبوب الكاكاو. يبقى دي اكيد شجرة الكاكاو. الله، شوفوا حبوب الكاكاو، دي حبوب الكاكاو شكلها حلوة قوي. ايه ده؟ مين اللي هناك دي؟ هاي، هاو ار يو؟ ايه رأيكم نقطف حبة ونشوف شكلها ايه من جوه؟ جواها بذور الكاكاو، حلوة قوي. والحبوب دي بقى بتبقى شوكولات ازاي؟ بياخدوا حبوب الكاكاو ويخمروها، يعني يسيبوها كام يوم كده لغاية اما لونها يتحول للون البني، وبعدين ينشروها في الأرض تحت الشمس علشان تجف، وبعد ما تجف هتكون بقت صلبة شوية، وبعدين هتبقى جاهزة للطحن. يعبوها في أكياس علشان تروح المصنع تنطحن، وبعد ما تنطحن يبقى بالشكل الباودر اللي احنا عارفينه للكاكاو. وممكن كمان نعمل منها زبدة الكاكاو، وبإضافة الزبدة على الباودر يطلع لنا أحلى شوكليت صوص احنا بنحبه كلنا وبنموت فيه. وبعد كده تروح المصنع تتصب في القوالب وتطلع لنا شكل الشوكليت اللي احنا بنحبه. يلا خلينا نكمل تمشية ما بين شجر الكاكاو الحلو ده، وأقول لكم على حاجة. انتوا عارفين ان الاسبانيين هم اول من اضافوا السكر لمشروب الكاكاو؟ ايوه، لان زمان كانوا بيشربوا مشروب الكاكاو من غير اضافة السكر رغم طعمه المر، لكن رغم كده كانوا بيحبوه جدا وبيقدروه جدا جدا، وحبة الكاكاو كانت غالية عندهم جدا لدرجة ان هم كانوا بيعاملوها معاملة العملة وبيشتروا بيها الحاجات. يعني مثلا يعني لو عايز تشتري فرخة تدفع 300 حبة كاكاو، لو عايز فاكهة يبقى ب10. والكاكاو له فايدة كبيرة في تقوية قلبنا يبقى قوي لو شربنا الكاكاو، وتقوية سناننا كمان تبقى قوية. ايه ده استنوا كده، انا شايفة باب هناك اهو من بعيد، شايفينه؟ تعالوا نروح نشوف. ده زي الباب